ايه الاخرى هو زي شنو وصلنا؟ cepat dah, dah harus dah. Ya, zero perdi. ما تشيل ما تكشين. يوريك شين بدل. شين يوريك شين. ونزل كذا فاهم ستيشن ها؟ انت وين شرانا؟ من امسكان خطط كيارا من شايفان يا شايفان كودي ورك كيار نمبر واتساب يوردد بالوشنا شن وده دايم كده ذات ديكشن هذه جابروم مودي صبري